وحبا فيك وفي نبيك وحفاظا على المسلمين، فمكن يا رب لما قلت واجعل له مكانا في قلوب الموحدين، حتى يحضروا اليهود الملاعين، وحتى يحضروا الامريكيين الصليبيين، وحتى يحضروا الناتو الكافر، وحتى يحضروا الروافض المبتدعة. أسأل الله جل وعلا أن يحفظ ليبيا، وأن يحفظ دماءه، وأن يحفظ الموحدين فيها، وأن يحفظ مساجدها ومآذنها ومصاحفها. أسأله جل وعلا أن يحفظ دماء الموحدين في ليبيا. اللهم احفظ دماء الموحدين في ليبيا، اللهم احفظ دماء الموحدين في ليبيا، اللهم احفظ دماء الموحدين في ليبيا، اللهم احفظهم من غدر الغادرين ومن كيد الكائدين ومن بطش الباطشين، احفظهم من الناتو، احفظ مصاحفهم، واحفظ حملة القرآن منهم. اللهم احفظ ليبيا من الناتو، اللهم احفظها من كيد امريكا، اللهم احفظها من عبث الانجليز والايطاليين واليهود، واحفظها من عبث الروافض، اللهم احفظها، واحفظ مصر، اللهم احفظ مصر، اجعلها بلد امن وامان واطمأنينة وسلام، وانصرها يا رحمن على كل الماكرين الخابثين. اللهم احفظ تونس واجعلها بلدة اسلامية.